السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم اخواني؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. بالبداية ومثل ما تعودنا خلينا نصلي على الحبيب محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بهذا الفيديو يا جماعة رح نحكي عن طريقة إتمام الإنجازات الموجودة بال mode الجديد، ورح نحكي عن الطريقة الصحيحة للتخلص أو القضاء على التنين الموجود بال mode. فربي يسعدكم. بالبداية لا تحرموني من ال like للفيديو والاشتراك بالقناة إذا كنتوا عم تتابعوني لأول مرة، وتفعيل زر الجرس على الكل لحتى توصلكم الإشعارات أول بأول. وحابب أحكي يا جماعة عن موضوع بخص التيك توك. حسابي التيك توك القديم لغيته بسبب انه ما في تفاعل او ما عم بصل الاشعارات عليه، فانشأت حساب جديد على التيك توك. بتمنى توصلوا لي الحساب 1000 لحتى نطلع لايفات بشكل يومي. نحن موجودين على التيك توك انا والاصدقاء، ونلتقي بالتيك توك لحتى نطلع لايفات ورومات وحركات. فروحوا اشتركوا بالحساب، الحساب راح اترك لكم اياه بالوصف توصلوا له بشكل مباشر. تمام يا جماعة. بالنسبة للإنجازات يا جماعة، حاليا الإنجاز الصعب الموجود معنا هو القضاء على التنين، مثل ما نكون شايفين راح لمرة واحدة. وفي عنا الإنجازات الثانية جدا بسيطة، استخدام الرمح والشغلات الموجودة معنا بال mode لمرة واحدة، والدخول على منجم البلورات مثل ما نكون شايفين، بالإضافة إلى استخدام الرمح، بالإضافة إلى استخدام المطرقة وقيادة أو ركوب الماموث لمرة واحدة. طبعا كل هدول لازم تستخدمهم لمرة واحدة لحتى تتمم الإنجاز. بالإضافة يا جماعة إذا أتممنا الإنجازات وكملنا الخط هذا مثل ما نكون شايفين العمل الموجودة أو الكريستالات الموجودة عنا بال mode، رح نحصل على البدلة مثل ما نكون شايفين على 500، رح نحصل على البدلة، بالإضافة لغطاء الرأس والخط الموجود عنا هذا ومحتوياته. ومثل ما نكون شايفين يا جماعة بالنسبة للإنجاز من 1 حتى 100 رح نحصل على اللقب الهاشتاج بشكل دائم، ومن 100 مثل ما نكون شايفين عنا لل 5000 رح نحصل على الشعبية. بعد 1000 يا جماعة الإنجاز أو اللقب بشكل مؤقت، يعني ما رح يكون دائم. من 1 حتى 100 رح يحصلوا على اللقب بشكل أو الهاشتاج بشكل دائم. ومثل ما حكيت لكم يا جماعة بالنسبة لإتمام العمل الموجودة الخاصة معنا بالخط الأسفل رح نحصل هي البدلة. صراحة البدلة حلوة ومجانية، يعني عند إتمامك للطلبات مثل ما نكون شايفين الرصيد الموجود معنا لل 500 رح نحصل على هي البدلة. أنا حاليا مثل ما نكون شايفين وصلان لل 250، بقي شوي وبنحصل على البدلة بشكل مجاني. ومثل ما حكيت يا جماعة عنا بالنسبة للهاشتاج من 1 حتى 100 رح يكون الهاشتاج بشكل دائم يا جماعة، بالإضافة لحصولك على الشعبية المجانية اللي رح تكون مع الهاشتاج. فخبروني بالتعليقات مين منكم حسن يأتمم هذا الإنجاز، إنجاز القضاء على التنين لمرة واحدة. بالنسبة لي يا جماعة كانت محاولات إلنا كتير فاشلة، أنا وسكوادي من غدرات، تعرضنا لغدرات وتعرضنا لإقصاء من قبل التنين. يعني للأمانة كانت عدة محاولات لحتى حسنا نجيب الهاشتاج. يعني التنين صعب جدا يا جماعة، مثل ما نكون شايفين رح استعرض لكم محاولة فاشلة وبعدها رح اترككم مع الفيديو الكامل كيف سيطرنا على الوضع وحسنا نتمم الإنجاز. مثل ما نكون شايفين حاليا ضمن ال fight نحن، وصاحبي هون كان عم يعطي التعليمات ويوجه ال squad، ولكن كانت محاولة فاشلة. بعد هي المحاولة وعدة محاولات تانية يا جماعة حسنا نسيطر على الوضع ونخلص هذا الإنجاز، وكانت الفرحة جدا رهيبة من الشباب. فرح اترككم مع الفيديو والمحاولة الفاشلة، وبعد منها رح تكون عنا المحاولة اللي كملنا فيها الإنجاز، وكانت الفرحة رهيبة جدا من الشباب وردة فعلهم كتير عظيمة. بترككم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة. قرب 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 يقلع، قرب يقلع. قرب يبلع، قرب يبلع، والله قرب يبلع. دوسوني دوسوني ترى عندي طلب. والله والله في ناس كثير. مات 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 مات، قتلته. لا قتلناه. سعد دينك وقتلته. ولك والله قلت لكم easy، والله اني حكيت لكم easy. واخيرا يا رجل، واخيرا. انا سعيد قوي، انا سعيد قوي خالص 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 خالص. وين وين؟ هذا اخذته انا خلاص. بس اخذته انت، اعطينا فيها مص، فيها مص حلو. في ما ادري ما بعرف. اتوقع اللي كتلة حصله. لا لا اتوقع على squad كامل اتوقع. ما انا حصلت وياكم؟ ان شاء الله تكون حصلت ويانا. والله شقيت وشق يا اخوان، بالله عليكم انه مش easy ولا مش easy يا اخوان. مالك اسمح ايه، بس انت امسك، انت سكر ثلاث زوايا نفس التكتيك تاعنا، سكر ثلاث زوايا يا معلم، وخلي زاوية واحدة بس حتى وجه ناس تكون عارف. بتشق. هي فكرة انك تظلك تركض، هو بصير أيوة. مش منتبه لك. ايوه هو بصير مش محدد وين بيروح. ايوه هذه هي. اخواني حبايبي، وصلنا لنهاية فيديو اليوم، وهي كانت طريقة الفوز على التنين والإنجاز الصعب. ربي يسعدكم، ما تنسوا الاشتراك بالقناة إذا ما كنتم مشتركين، وتفعيل زر الجرس على الكل حتى تصلكم كل الإشعارات. وكمان ما تنسوا يا جماعة رابط حسابي على التيك توك راح أتركه بالوصف، روحوا اشتركوا بالقناة، خلينا نصل 1000 مشترك. ربي يسعدكم، دمتم بخير، سلام.